عليكم البنات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان. انا اليوم معروضه عند اختي اوطون كدير لي كراتان تعجبوني بزاف، كديرهم زوينين. اليوم اقترحت عليها باش دير لنا الكراتان، وغادي نشارك معكم الكراتان اللي غادي دير اختي، ماشي انا هي معروضه اليوم. لا نحتاجو كنحتاجو كيلو ديال الكفته، كنحتاجو كيلو ديال البلون دو بولي، كنحتاجو كيلو ديال البطاطا مقطعه لهذا الشكل، كنحتاجو لي كاروط حتى هما مقطعين على هذا الشكل، كنحتاجو لي بروكولي، كنحتاجو 630 غرام ديال الفرماج غابي، وكنحتاجو لي زوبرجين. لي زوبرجين ديجا درناهم في الفوغ، درنا فيهم شويه زيت روميه وشويه الملحه ودخلناهم باش يطيحوا في الفوغ، باسكو سي ميو ديروهم في الفران احسن من المقله باش ما كيهزوش بزاف ديال الزيت. وبوغ هذا لاباراي كنحتاجو صوص بيشاميل اللي خصنا فيها 1 لتر ديال الحليب، وكنحتاجو فيها 250 مليلتر ديال لا كريم فريش، ان بون مورسو ديال الزبده، ولا فارين على حساب حتى تجمع لينا ديك لا صوص بيشاميل. وبوغ لي زانغريديون كنحتاجو شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار. هادشي اللي كنحتاجو اليوم في الكراتان ديالنا. ما نساوش البنات غادي نديرو حتى لي زوبرجين، ها هما ديجا درناهم في الفران، خليناهم حتى طاحوا، حتى هما مهمين في الكراتان. ها هما ديجا طاحوا لينا هنا، درناهم في الفوغ. شا البنات، هانتوما البنات ديجا البطاطا حنا عندنا راها طايبه نص طيبه موتي كويسون، وكيبقى لينا غير البروكولي والخيزو، هما اللي تنديروهم شي شويه غير كيتسهدوا البنات، ماشي كيطيبوا بزاف، هي كيتسهدوا حتى مازال غادي نديروهم في الفران. حنا درنا البروكولي وهنايا درنا خيزو، ودابا غادي ننتقلوا باش نوجدوا الكفته ديالنا والبلون بولي. هنا البنات بدينا كنقليو الكفته وكنقليو البلون بولي، كل حاجه على حده. هنايا كتبدا الكفته ديالها، وشنو كديري فيها؟ مليحه وبزار صافي وشويه الزيت، والبلون بولي حتى هي كديري فيها شويه البزار وشويه الزيت صافي. كنخليهم يتخلاو حتى هما، ما تيتخلاوش بزاف، غير على ما تفرتك لينا هذه الكفته كامله باش سهله. وابخي كنضيفو كلشي وكنوجدو، من بعد غادي نوجدو صوص بيشاميل وغادي نحطو الكراتان ديالنا. البنات غادي نبداو دابا نوجدو الكراتان ديالنا. نشوفو شنو غادي دير باش بديتي لاصوص بيشاميل. وي كنفرشو بالصوص بيشاميل وي باش ما يتحرقش لينا ليمون. كنحاولوا نديرو في جميع المناطق هنايا، فوالا كتعمري البلايص كاملين ديال الليمون. وي ومن بعد كنزيدو البطاطا، كنفرشوا البطاطا كامله. هذه الكوش الاولانيه كنديروها كامله، فرشوها. وي تبارك الله عليك، شكرا. على فكره انا كندير الكراتان، مي الكراتان ديال اختي كنحماق عليها. كيما كيجي عندها لي ويكاند كناكل الكراتان، ما عمري ما كنشبع، ديما كناكلها وما كنشبعش، باسكو كديرها ما شاء الله غزاله، الله يعطيك الصحه. صافي دابا ملي درنا اون كوش ديال البطاطا كنديروا كوش ديال الكفته. الكفته راه شفتوا البنات كيفاش درنا ليها، يعني صهدناها في شويه ديال المليحه والبزار وشويه ديال الزيت. ومن بعد
كنديروا واحد لاكوش ديال الفرomاج غابي. صافي. من بعد كنديروا واحد لاكوش ديال لي زوبرجين بودنجال او لي زوبرجين. وي شهيتيني سيرفي دغيا باش ناكل. طيب هاد لي زوبرجين البنات كما قلت لكم من الاحسن ما تقليوهمش في الزيت، غديروهم غير في الفران، تيطيحوا في الفران باش ما تياخذوش بزاف ديال الزيت، شويه ديال الزيت روميه ومليحه وصافي. دابا الكوش ديال الدنجال وكنقولوا ليه حتى البدنجال. انا صحاباتي من المنطقه الشماليه تيقولوا ليه بدجال. وتحيه لصحاباتك حنان وخوات حنان في بروكسل والخواتات ديالها كاملين في طنجه. شكرا لهم من هذا المنبر. كنزيدوا واحد لاكوش نتاع لا بيشاميل. وي صوص بيشاميل البنات ان شاء الله الا بغيتو ندير لكم فيديو خاص غير بصوص بيشاميل كيفاش كيدار، وحتى الشوا عنده اسرار ماشي ديما كيطلع، يعني راه فيه حتى هو لي زاستيس ديالو. دابا غادي نديرو بلون دو بولي. وي البنات البلون دو بولي ديما واخا ملي كتديروهم في المقله كتغارديو فيهم هذاك لو جو باش يبقى طري، يعني حتى تبغيو تستعملوا عاد كتهزوه بالصفايه، ديما ما تخليوش حتى ينشف، حيت الا خليتو تينشف تيكون كامل، ما يخليو ديما في هذاك الماء ديالو اللي تصهد فيه باش يبقى طري. دابا كنديروا الخضره، كنديروا نص ديال البروكولي. وي اطفال كيعزيز عليهم البروكولي، حتى انا. حتى الكبار عزهم البروكولي. كديري نص ديال البروكولي ونص ديال الكاروط. خيسو. هذه اكله البنات كامله، فيها كل شيء، فيها الخضره فيها الحيمه، يعني وجبه كامله، اكله صحيه وصحيه. هاي كنزيدو اون كوش ديال لاصوص بيشاميل. وي باش كيتفزو داك لي ليغوم. البنات بالنسبه للكراطان نتوما عندكم هذا الاختيار في لي ليغوم، تقدروا ديروا اي ليغوم تتبغيو، حيت كاين اللي كياكل شي حاجه كاين ما تياكلش حاجه اخرى، يعني ليكم الاختيار. بالنسبه لي ليغوم كتبقى مساله اختياريه، نتوما شنو بغيتو. دابا كنديروا فرomاج غابي. وي هذه زياده، هذه ديال لي زيبينار على كريم، انا كنزيدها. يقدر كاين اللي ما كيبغيش لي زيبينار على كريم، انا عزيز عليا نديرهم، كيعطي واحد الذوق زوين لي بوغ لي غراتان، سورتو لا كريم. هادو لي زيبينار على كريم. هاد لي زيبينار على كريم حتى هما كيعطيو واحد اللوغو رائع للكراتان. مو جو باف. جو باف ديجا.
دابا كنزيدو شويه ديال الكفته، واحد لاكوش ديال الكفته. هذا الكوش الثاني. وي الكوش الثاني كنديروا الكفته عاوتاني صافي. كيبقى لو ديرنيي كوش كنفرجوا البطاطا. هاد البطاطا البنات حتى هي طايبه نص طايبه، بحال الخيزو، بحال البروكولي، بحال تتكون طايبه نص طايبه، لان في الفران باش ما كتاخذش الوقت، ما كتقبضش الوقت بزاف. ملي كتكون طايبه نص طايبه هي تدخليها كتسهد صافي كتعاودوا تخرجوها. بالنسبه لي زيبيسه البنات، هاد الكراطه ما كتديروا فقط الملحه والبزار، واللي بغى يزيد شي حاجه يزيدها، اللي كيبغي الحار يقدر يزيد الحاره، يزيد سكينجبير. مي هو اللي هو مهم فيه جوج ديال لي زيبيس، عندك البزار والملحه وزيتو ياك. وي هو من الاحسن ما يدارش فيه الحار، حيت هو ما كيتكالش حار، كيتكال بالنسبه نتاع لا كريم والفرماج اللي بيان غراتيني. صافي دابا غادي نديرو بور لا ديرنيير فوا نديرو لا صوص بيشاميل كوم سا يبقى غراتيني باش بيان يتحمر. وبور الفرماج حتى الاخر تيقرب يطيب عاد كنديرو فرماج باش عاد كيذوب. وي ولا تنطفيو كاع على الكراطه وعاد نديرو داك الفرماج غابي من الفوق باش ما تيتحركش. فوالا خصنا نغطيو كاع هذيك البطاطا باش ما تحرقش لينا افيك بلا صوص بيشاميل، نغطيوها كامله. كنمسحو الليمون ديالنا وكندخلوه للفران ياك. كنكونوا ديجا مسخنين الفران وي على درجه الحراره 240 وكنديروا الفرفره وي باش ما يتحرقش لينا، باش ما ينشفش. وكنخليو واحد كتغطيه بالبابي الومنيوم ولا بلاش؟ ما كنغطيوش صافي كتشعليه من التحت من الفوق من الفوق. وي صافي هذا هو الطبق ديالنا البنات. ملي وجد ان شاء الله غادي نوريوه لكم البنات. ها الكراتان ديالنا غادي نديروه على درجه 240. ها هو دخلناه دابا للفوخ وان شاء الله غادي نتسناوه يطيب وغادي نشوفوه جميع. حبيباتي وصلنا للنهايه ديال الفيديو ديالنا. الكراتان ديالنا وجد، نتمنى يعجبكم ياك اختي نورا. كغاتان ان شاء الله نتمنى يعجبكم. كغاتان رويال بالخضره، نتمنى ان شاء الله يعجبكم ويركم وتجربوه وقولوا لي واش عجبكم وجربتوه ولا لا في كومونتير. شكرا.